خسائر فادحة ستتكبدها أمريكا. هذا ما خلصت إليه تحليلات ودراسات أمريكية وغربية تنبأت بسيناريو متشائم لأمريكا يمتد بعدها لكل العالم حول مواجهة بحرية غير مسبوقة بين تايوان وخلفها أمريكا مع الصين، ضمن حرب لن يكون الفوز فيها محسوما لأي جانب، حتى إن استخدمت أو لم تستخدم أسلحة نووية في الصراع. ولم تتوقف نبوءات وتحليلات مراكز البحث الأمريكية والأوروبية عن وضع سيناريو لحرب عمادها المعارك البحرية وأنها قادمة لا محالة، بل وصل الأمر لتحديد موعد وقوع هذه الحرب قبل حلول عام 2026، مع تصور تخيلي للحرب التي ستستمر 4 أسابيع وتقوم على 22 جولة. تبدأ لمصلحة الصين عندما تتمكن صواريخها من إغراق سفن أمريكية، مع تدمير مئات الطائرات الأمريكية واليابانية والتايوانية الرابضة على حاملات الطائرات الأمريكية، قبل أن ترد بوارج ومقاتلات أمريكا واليابان بهجوم معاكس يكلف الصين خسائر فادحة، لكن دون أن يحسم الحرب لصالح أحد. فما هو السيناريو الأقرب لأكبر معركة بحرية سيعرفها التاريخ جراء توترات غذتها زيارة رئيس مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي، حيث أفردت ستيب نيوز عديد الفيديوهات للحديث عنها ولمشاهدتها جميعا؟ يمكن الاشتراك بقناة ستيب نيوز وتفعيل زر الجرس. المعركة البحرية الكبرى. يبدو أن التحليل الذي أجراه مركز الدراسات الاستراتيجية والدولية CSIS بواشنطن بات أحد أكثر الدراسات والتحليلات البحثية انتشاراً، بعد أن حدد بالضبط مصائب أمريكا خلال ما أسماه أسوأ سيناريو خلال الحرب البحرية المقبلة قرب تايوان، مع توقع خسارة الولايات المتحدة 900 مقاتلة جوية وطائرة هجوم أرضي، أي ما يعادل نصف الطائرات القتالية للقوات الجوية والبحرية الأمريكية، وكل ذلك في غضون شهر واحد فقط من اندلاع الحرب المفتوحة. وبحسب التقرير الذي نشرته صحيفة ذا تايمز البريطانية، فإن مسؤولي البنتاغون والبحرية الأمريكية يتوقعون معركة بحرية غير مسبوقة ستندلع بين الولايات المتحدة وحلفائها من جهة والصين من الجهة الأخرى بشأن تايوان، بحيث سيكون على القوات البحرية والجوية الأمريكية واليابانية المشتركة الانتصار على نحو 150 سفينة برمائية وسطحية، وهو ما لا يبدو أنه سيكون ميسرا لأمريكا للانتصار في المعركة البحرية التي قد تؤجل بتكلفة باهظة مساعي الصين لضم تايوان للبر الرئيسي، لكنها لن توقف بكين التي تعهدت السيطرة على تايوان قبل عام 2050. تقارير أمريكية نقلت أيضا عن خبراء في مركز دراسات استراتيجية ودولية تأكيدهم أن الهجوم الصيني على الجزيرة سيؤدي لخسائر فادحة للجانبين. ووفقا لتصور تخيلي وضعه خبراء مركز الدراسات، ستندلع الحرب في حد أقصاه عام 2026 وستتشكل من 22 جولة تكون بدايتها مع صواريخ الجيش الصيني التي ستكون قادرة على إغراق مجموعة كبيرة من سفن الولايات المتحدة واليابان وتدمير المئات من الطائرات لتصل إلى 900 مقاتلة خلال شهر، إلا أن السيناريو ذاته تحدث عن هجمات مضادة للقوات الجوية والبحرية الأمريكية والقوات المتحالفة معها، ما سيمكن هذه القوات من تدمير أسطول السفن الصينية سواء البرمائية أو السفن السطح من خلال إغراق نحو 150 سفينة لبكين. ولم يفت النبوءات المستندة لتحليلات ودراسات أكاديمية تفسير سبب الخسائر الأمريكية الكبيرة، وهو أن قوات واشنطن لن تتمكن من شن حملة منظمة لإسقاط الدفاعات الصينية إلا بعد الاقتراب منها إلى مسافة معينة ستكلفها فاتورة عالية. أما سيناريو الحرب الذي وضعه مركز الدراسات الأمريكي ونشرته صحيفة ذا تايمز البريطانية يذهب إلى أن التدريبات العسكرية التي أجرتها الصين مؤخرا تضمنت كثيرا من القدرات الصينية التي تؤكد قدرة بكين على مقارعة واشنطن، إلا أن هذا السيناريو جاء كالنبوءات والسيناريوهات الأخرى ليتحدث عن تمكن الولايات المتحدة واليابان وتايوان
من منع القوات الصينية في النهاية من احتلال الجزيرة بأكملها، لكن ذلك يأتي بتكلفة باهظة تتطلب من أمريكا عديد السنين لإعادة بناء قواتها، ما قد يجعل واشنطن تعيش لحظات ضعف تستغلها روسيا التي ستساعد الصين على السيطرة على تايوان قبل حلول عام 2050. الصين تتجهز. يبدو أن السيناريوهات التي وضعتها المراكز البحثية الأمريكية ما عادت بعيدة، خاصة مع رفض تايوان نموذج بلد واحد ونظامين الذي اقترحته الصين في كتاب أبيض نشرته مؤخرا، ويشرح بالتفصيل كيف تخطط بكين لاستعادة السيطرة على تايبي مع تقديم عرض لتايوان يعطيها مزايا وحقوقا إدارية واقتصادية واسعة، مع احتفاظ بكين بالحق في الرد على أي استفزازات واستخدام القوة في حال فشل إعادة التوحيد السلمي مع تايوان. إلا أن توقيت هذه الوثيقة عقب زيارة بيلوسي وبعدها وفد من الكونغرس الأمريكي لتايوان وما تبعها من تصعيد تضمن مناورات صينية هي الأضخم بتاريخها، وإطلاق السفن الحربية والمقاتلات الصينية الصواريخ في أجواء تايوان، وتوغل الجيش الصيني في المجالين البحري والجوي لتايوان، ما جعل أي تفكير بإمكانية موافقة تايوان على الوثيقة ضربا من الخيال في ظل التعهد الأمريكي بحماية تايوان والدفع بالتوترات بين الجانبين إلى أعلى مستوى لها منذ سنوات.